رمضان كريم كريم كريم، رحمن رحيم رحيم رحيم. يسعد لي أوقاتكم، أهلا وسهلا فيكم كل متابعين قناة شيخ حسام. عن الجميع إن شاء الله رمضان دائما بيعود عليكم بالصحة والسلامة. اليوم مثل ما بتعرفوا أطباق رمضان كتير متنوعة، وصفر رمضان بنلاقي فيها أطباق كتيرة. رح نعمل شغلة مميزة اليوم، خفيفة نظيفة ومن المقبلات المحمرة. لو حابين تعرفوا شلون بتصير على طريقتي أنا شيف حسام، تابعوني ومنحييكم من جديد ونشوفكم بعد الشارع. أهلا وسهلا فيكم. للمحمر عندي دبس فليفلة كاسة كبيرة، وعندي من الكعك المطحون كمان كاسة كبيرة، وعندي من الجوز المطحون الناعم على هالشكل هاد كمان كاسة كبيرة. الجوز خليت كم حبة لزين فيهم مثل ما هن. بصلة صغيرة قطعتها كتير ناعم. عندي ربع كوب من زيت الزيتون، 3 معالق من الطحينة، معلقة صغيرة من النعناع اليابس، ومعلقة صغيرة من الكزبرة اليابسة، ومعلقة صغيرة كمان من السماق مع بعض. خلينا نبلش ونخلط هالمكونات كلياتها مع بعضها لنشوف شلون رح يطلع معنا أطيب محمرة على طريقتي أنا الشيف حسام. رح نزل أول شي دبس الفليفلة. مثل ما حكينا بالبداية كتير أكلتنا سهلة وهينة، وطعمتها يا سلام شي بشهي. الكعك، ورح نزل الجوز. أكتر شي هو اللي رح يعطينا طعمة مع الفليفلة زيت الزيتون والطحينات اللي عندي. يا سلام، كزبرة يابسة والنعناع اليابس والسماق، ورح نخلطهم مع بعض. يا عين يا عين. في شغلة بدي نبه عليها، يمكن لاحظتوا معي انه نحن ما استخدمنا الملح. دبس الفليفلة يلي جايبه في نسبة ملح، وما احتجت ابدا انه حط للمحمرة اللي عندي ملح لحتى ما اطلع عندي مالحة. تمام، كتير كنتبهوا على الناحية هاي. لو كان دبس الفليفلة شوي ملحه خفيف ممكن نحنا نحط او نضيف الملح، ولكن انا جايبه جاهز. وهو لازم تختاروا دبس الفليفلة يكون نوعيته ممتازة. الفليفلة مثل ما حكينا ناشفة عندي، والكعك غب كل المية اللي فيها، طلعت عندي شوي ناشفة. ما في مشكلة، رح ضيف 3 معالق من المي. لو كانت الفليفلة عندكم طرية ونسبة المي فيها جيدة ما في مشكلة، لا تزيدوا عليها أبدا مي. شايفين هيك النتيجة اللي حصلنا عليها بتكون صارت ممتازة يعني. واللمعة اللي فيها كتير جيدة. رح نجيب طبق التقديم. يا عين. اوه، مشان شوي نعمل شكل رح بدل المعلقة. شايفين الشكل اللي انتو بتحبوه بتساووا، ما في مشكلة نهائيا ابدا، واللي بتلاقوه مناسب.
تمام. يلا عنا كم حبة جوز راح نحطهم نوزعهم هيك عالداير. وشوية نعناع بهالنص يا عيني. اي والله شي بشهي. شايفين على الطبق ما أحلاه. وهي شوية زيت هيك عالداير وعلى الوش. يا عين بيستاهل بصمة الطبق ما هيك. الشيف حسام بكل أكلة مثل ما عودتكم عم يترك البصمة. الوصفة بتلاقوها تحت الفيديو. للي ما اشترك بالقناة اشتركوا وفعلوا الجرس لحتى يوصلكم كل جديد. رمضان كريم على الجميع. بأمان الله نترككم.